بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الغني الرحمن. سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الحنان المنان. سبحان الحنان المنان. سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الملك الملك. سبحان الملك الملك. سبحان المالك الملك. سبحان المالك الملك. سبحان المالك الملك. سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الملك والملكوت. يا ذا الملك والملكوت. يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا كافي يا شافي يا معافي. يا كافي يا شافي يا معافي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رازق يا مفتح الأبواب. يا رازق يا مفتح الأبواب. يا رازق يا مفتح الأبواب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا وهاب يا مسبب الأسباب. يا وهاب يا مسبب الأسباب. يا وهاب يا مسبب الأسباب. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الملك الملك سبحان الملك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا كافي يا شافي يا معافي يا كافي يا شافي يا معافي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رازق يا مفتح الأبواب يا رازق يا مفتح الأبواب يا رازق يا مفتح الأبواب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا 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 الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الملك الملك سبحان الملك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك سبحان المالك الملك لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت لا إله إلا الله محمد رسول الله يا كافي يا شافي يا معافي يا كافي يا شافي يا معافي لا إله إلا الله محمد رسول الله يا رازق يا مفتح الأبواب يا رازق يا مفتح الأبواب يا رازق يا مفتح الأبواب لا إله إلا الله محمد رسول الله يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا وهاب يا مسبب الأسباب اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.